سلام الغزالات ديالي، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اقتراح ديال اليوم جوج ديال المقبلات سخان اللي صحوا لينا في هذا البرد ان شاء الله. نتمنى ان الاختيار ديال اليوم يكون موفق. بقاو معايا وندوزوا المقادير وطريقه ديال التحضير ديال هذه المقبلات. بالنسبه للاقتراح الاول اللي هو خيزو مشرمل، كنختاروا الكميه اللي بغينا ديال الخيزو. انا هنا درت 4 ديال الحبات كبار، درت معهم 2 فصوص ديال الثومه اللي غنسلقهم معهم. عندي هنا 2 فصوص صغار ديال الثومه محكوكين رقيق. عندي 2 معالق كبار ديال المعدنوس مقطع صغير. عندي شويه الملحه اللي بزار راس معلقه، نص معلقه ديال الكمون، وزيت زيت العود، زيت الزيتون. غنشوف القياس اللي غندير، نورمالمون غيكون 3 حتى 4 المعالق كبار هما اللي غنحتاجو فيهم. دونك بقاو معايا غندوزو للطريقه ديال التحضير بكل مرحله بوحدها. اول خطوه هي كنسلقوا الخيزو مع 2 دروس الثومه وشويه الملحه. ملي كيطيبوا كنصفيوهم ونخليهم تينشفوا، عاد من بعد كنزيدوهم للشرموله، نقادوا لهم الشرموله ديالهم. بالنسبه للشرموله ديالهم، اول حاجه كنشدوا مقله كنديروا فيها الملحه والبزار والكمون، كنديروهم في الزيت ديال العود. انا قلت لكم زيت الزيتون درت تقريبا هنا 4 ديال المعالق كبار. كنزيدوا ليهم داك المعدنوس اللي قطعنا وجوج دروس ديال الثومه اللي حكينا، وتا داك 2 دروس اللي سلقناهم مع الخيزو كنمعكهم بمعلقه وكنزيدهم ليهم. كنحركوا بحال هكا واحد شويه غير حدو كيسخن صافي. ومن بعد كنزيدوا ليهم داك الخيزو من بعد ما نشف. دونك دابا غنزيدوا الخيزو بحال هكا، ما خصناش نخليوه بزاف الزيت سخونه لان غيتحرق لينا الزيت. دونك غير شويه الجهد اللي غيسخن صافي. وبحال هكا كنبدا نحركو. ديجا حنا راه الخيزو طيب عندنا، يعني غير نشربوه داك القوام ولا داك الشرموله اللي درنا. كنبقى نحركو غير بشويه هكا بمعلقه ديال الخشب، نحركوه مره صافي تنحسوا بانه تشرب هذاك الشرموله صافي. ومن بعد كنحيدوه، والنار تكون متوسطه، ما عاليه ما ناقصه بزاف. صافي كنبدا نحركوه بحال هكذا غير بشويه باش ما نهرسوش الخيزو اللي عندنا. بالنسبه للاقتراح الثاني اللي هو الزعلوك، انا هنا اختاريت 3 الحبات متوسطين ديال هذا ديال الدنجال. قطعتهم دوائر ولا طوال اللي بغيتو. قليتهم ودرت لهم شويه الملحه وقليتهم. خديت 2 حبات ديال الفلفله حتى 3 ديال الفلفلات حمرين حتى هما مقليين. هذا باش كيجي شويه تيجي بنين صراحه. الطريقه جربوها، نتمنى انها تعجبكم. دونك نكملوا المقادير. عندنا الفلفله حمراء، عندنا الكمون، عندنا الملحه، عندنا الابزار، عندنا مطيشه، عندنا 3 الحبات متوسطين ديال المطيشه مقطعه صغيره، عندنا 3 حتى 4 ديال المعالق كبار ديال المعدنوس والقزبر مخلطين، عندنا 3 ديال الدروس كبار ديال الثومه، وزيت العود ولا زيت الزيتون عندي تقريبا نص كاس ديال الزيت. دونك هنايا اول حاجه قطعت هادوك من بعد ما قليتهم بيان سور. انا قطعتهم كل واحد قطعته بوحدو، دنجلت هكا قطعته. انا نقصت منه قشره شويه، ما خليتش القشره كلها، بحال قلتي خليت النص وحيدت النص. قطعتهم ودرتهم هكا. اول خطوه اللي هي كنشدو مقله كنديروا فيها زيت العود او زيت الزيتون، كنديروا فيها المطيشه، الملحه والثومه فقط. كنشدوهم وكنشحروهم. خصنا هذيك المطيشه تدبال بحال هكذا، تهبط مزيان وتلقى داك الماء ديالها مزيان، ونحركوها مره. عاد كنزيدوا ليها الفلفله والدنجال حتى هما كنحركوهم. هنا باقي ما درنا لا عطريه لا والو، كنخليو غير هكاك. كنبدا نحركوهم باش كيتشربوا، وكل واحد فيهم كيطلق الماء ديالو وكيتشربوا المذاق ديال بعضياتهم. دونك بحال هكذا مره كنحركوا. عاد كنديروا العطريه كامله دقه واحده اللي بقات مع المعدنوس كله، المهم الكمون وهذا كلشي درتو دقه واحده صافي. وكنبدا نحرك وكنمعس شويه هكا، مثلا نقولوا حنا كنمعكو، كنهبطوا هكا بالمعلقه ديال الخشب
وكندقدقوها بحال هكذا باش الا بقى شي طرف كبير كيتهرس صافي. وكنبدا نحركو فيه بحال هكذا، نخليوها شويه وعاوتاني نحركوها حتى تنكملو. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال سواء ديال الخيزو او لا المشرمل او لا الدنجال او لا الزعلوك. انا اليوم درتو كاقتراح الغدا. انا درت مع هنايا، انا كما قلت لكم انا درتو هنايا مع الرز، كبسه مع الدجاج، وهنايا فوق منها البصله شويه معسله. الا بغيتوني ممكن نشارك معكم هاد الطريقه ديال هاد الرز او الكبسه، نديرها لكم شي حلقه اخرى. دونك هذا هو الاقتراح ديال اليوم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اللي جربته تقولها ليا، ترد عليا الخبر. بالنسبه للطريقه ديال الزعلوك، كاين اللي ما يبغيهاش. بالنسبه اللي ما تيبغيش الحوايج المقليين او الخضره مقليه، راه ممكن دهنوها بالزيت وترشوها بالملحه وتدخلوهم في الفران وتكملوا نفس الطريقه، يعني ماشي مشكل. غير هو صراحه المقلي كيجي عاطي بنه احسن. مهم بالنسبه اللي بغا يديرها في الفران ماشي مشكل. دونك كما قلت لكم هذا هو الاقتراح ديال اليوم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش باللايك، سبسكرايب وشي اقتراح زوين، والى اللقاء.